الرحمن الرحيم. اسمي محمد عبد محمد سيف. أول ما بديت أتعرف بصاحب الطقم عبد الهادي، فلقبه اسمه لقب عبد الهادي أبو عادل. بديت أتعرف عليه بأسبوع، فكان التخزين والها وكل شيء. بعد الأسبوع الثاني كان التخزين يعني كامل. لا يوم الأحد طلب مني أن يعني أصلح هذه العملية، فشرح لي هو. ما اسم العملية؟ عملية اقتتال هذا الرجال. من هو الرجال هذا؟ وين يسكن؟ ايش مكان؟ يسكن هو محدد بالمثلث ويوقدوا بالمثلث عشان لا يمشي هو عدن. نعمل العملية هذه. بعدين بلال يراقبه من المثلث، لا من لحق أنا أراقبه، لا يعني لا يوصل عند أبو سيف. لما يمشي من عندي أنا هذا الرجل اتصل بأبو سيف فقال له تمم. شوف بأجزاء الآن الرجل معه سيارة هيلوكس ولا برادو، والرجال طويل وعريض تمام. يطلق الآن فيقول هو تمم، فيسرح يقضي عليه. هل قبلك بهذه العروضات؟ فهذه العروضات أنا ما قبلت إلا بإيش؟ إلا بتهديد الصور حقي. ايش سوي باك بعدين؟ يا أخي عمل لي أجد ذيك اليوم، ونحن لما طلب بهذا الكلام قال لي وأنا رفضت. فقليل خزمنا أنا إياه، وغميت نفسي بنفس مكاني. مع قليل ورجع بعد ساعة أجيت هنا نفس مكاني. حسيت نفسي ثقيل وراسي مصدع. أشوف لورا الكراسي مقلبات في بمع. فقلت له يا عبد الهادي ليش الكراسي مقلبات؟ فقال هذا العيال. فقلت له العيال ولا لحالكم؟ فقال هذا يعني العيال عشان يسكتنا، وانا ما نجداري. بعدين لما قلت له رجع الثاني مرة فقال لي هل مقابل ان تكون يعني بهذه العملية؟ قلت له انا لا، مش بحمل ذنب. فقال هذا الصور حق العائلة